الاغلبيه بتطلع هوي ما شفتش. تحياتي. تبارك الله على الاخوان ومرحبا بكم والاجواء زوينه. تبارك الله على الاصدقاء. هادشي هذا ما كيتعاودش. لا الاصدقاء ملعقمه من الاول العقيمه حتى الاخير ديالها. تبارك الله على الجميع. الله يحفظك السي الزيد. وليالي الشوق العبد عتابه على بابه ولقيتك انت لقيتك تتغير كل حياتي معرفش ازاي حبيتك معرفش ازاي يا حياتي وقابلتك انت لقيتك بتغير كل حياتي. واحد جوج ثلاثة باش ماشيين البيدالة ديما نخليوها الصيف ديما ورا كاينة البردو. فيديو جديد تامسولت 2250 متر. شحال؟ 2250 وين؟ ما نقدرش